التجارة الالكترونية، كمية الدعم اللي دخلتني مش normal. الناس تدخل تشري le produit تقول لي باسم عندنا ما نديرو به، شرينا على وجهك. باسم عندنا ما نديرو به، شرينا على باه ندعموك. باسمك عزيز. شكون انا باش تقول لي وحده اقسم بالله ما ننساك في صلاتي؟ شكون انا باش تقول لي وحده اقسم بالله كل ما نصلي ندعي لك؟ كنت نقول الشعب الجزائري ماهوش مربي، فينا ما درت بالك انا اللي كنت مش مربي. كنت نقول يغيروا مني، على وي يغيروا مني؟ ما كنت نشبه لوالو، vraiment كنت ما نشبه لوالو. كمية الاحترام اللي وصلتني وكمية اللي مش normal. اللي ندخل les commentaires ولا ال privé نلقى مالين، هذوك مالين 20 ans و 19 و 18 اللي يسبوا الناس ولا يدخل يقول لي باسمك زعيم. قلت الاول بالك هادشي خبيه، ثاني ثالث باسم بقدرك، باسمك سيد الرجال، باسم انا نحبوك، باسم انا كل ما نصلي وندعيو لك، باسم ما اكفيك بدرة خير. شهادة عز كبيرة. انا ما يقول لي واحد انك beau gosse ولا كمشهور ولا قد ما اجمع الجميع انه فيا بدرة خير. كل الشكر، هذا واش نقدر نقول لكم، كل الشكر والاحترام.